المستعمر كيفاش يقعدوا ياسر، وبعدين نقعدوا مهمشين. ماذا بيا احنا تو باش احنا بدينا نخدموا، احنا مثلا كقوات في البلدية بدينا نخدموا، et on va faire du travail de terrain، معناها الناس باش نمشيو لهم من قريب، باش نمشيو لهم معناها باش نلقاو سياق ونمشيو، ماناش باش نقعدوا نخدموا في البيروات. ولكن زاده ما يكفيش احنا نخدموا، زاده الفوق يلزمهم يحضروا بكري ويليقوا، مش يجيوني انا في اكتوبر باش نعمل الانتخابات في نوفمبر ولا ما يصيرش. يلزم من الاول نحضروا الارضية ونحضروا كل شيء، sinon ça va pas marcher. اذا كان باش يصير.